Bienvenue sur ma chaîne YouTube. J'espère que la recette d'aujourd'hui vous plaira. مرحبا كنت دق ما طافيو ان شاء الله هاي متهكا الساقيه اكون يعجب. مرحبا بكم في قناتي وان شاء الله الوصفه تاع اليوم تعجبكم. Alors le dessert تاع اليوم c'est un dessert qui se fait en ce moment beaucoup sur les réseaux. انا عجبني ودخلت له un petit ingrédient اللي يرجع لنا هاد لا بريباراسيون تري كريموز. خلطت اوليو ندير غير الحليب واسيت الحليب ولا كريم ليكيد اي هاد لا تيكستور تاعو يجي انكور شوفوها بوكو بلو كريموز. هنا درت دو زاروم دو سافور، وحده درتها في اللايف لافاي فاني والاخرى جو فولي لا فير افيك دو لا بات دو بيستاش. ندوزو دوكا نشوفو انصامبل واش نسحقو لهاد لا روسيت. كرويي موا فرانشمون سي ان تري تري بون ديسير avec des produits au moins naturels. Alors, on passe à la préparation. هنا واش نسحقو on va faire comme une béchamel sucrée. راكو تشوفوا وجدت ميزارهم باش نوريلكم. هذه سي دو لا بات دو بيستاش وهذا سي دو لا فاني كيما ما الفا نواسيه. دونك هنا نواسيو غير تاع لا بات دو بيستاش، مي تقدروا تواسيو هكذا غير بلا فاني. نحكموا 60 غرام تاع زبده، 60 غرام دو بور. Le même procédé que pour une béchamel. On va faire donc ce qu'on appelle une panade. Donc نواسيو الزبده نخلوها تذوب حتى تذوب كامل ما تنحرقش à petit feu. ومن بعد ندخلوا لها la même quantité تاع لا فارين، 60 غرام تاع الفارينه، 60 غرام de farine. وهنايا on va tout de suite rapidement mélanger حتى وين la farine تاعنا elle s'imprègne bien de la matière grasse. نطيبوها شويه واحد 30 secondes باش ما يقعدناش لو غو فارينو في لو ديسير ديالنا. Juste après on vient mouiller avec le lait. هنا واسيت 350 مليلتر دو لي، 350 مليلتر نتاع الحليب. نبدا نفرغ بشويه نخلط. دوك تشوفوكم فيها لو غرا ما كاش كامل فيها لي غرومو. من بعدك je verse la deuxième partie تاع الحليب وهنا نجيو نزيدو 150 مليلتر دو كريم ليكيد انتيير، 150 مليلتر نتاع الكريمه. ونزيدو هنا 10 غرامات مايزينا قبل ما يغلي قبل ما يسخن قبل ما تسخن لا بريباراسيون باسكو سينو لا مايزينا فا فيجي. نزيدو 10 غرامات نتاع النشا ليكيفالون دون كويير ا سوب با بومبي. وهنا نبداو نخلطو بالعقل غير يبدا يسخن نرميو 60 غرام دو سكر، 60 غرام تاع السكر. راكو تشوفوا هنايا سي طون بور طون سكر زبده وفارينه نواسو 60 غرام. الحليب نواسيو نص ريتله ما بين الحليب وبين لا كريم، تقدروا تواسوها غير بالحليب. هنا دوك نزيد 60 غرام تاع السكر. فرانشمون ولا انا لي زانفون الجيش تاعي انكشارير يعني فريمون عجباتو هو. اي اونيتمون لا فاني خير من لا بيستاش. دونك انا جربت بيستاش وجربت فاني. بورتون سي دو لا بات دو بيستاش ناتوريل. تقدروا ديروها بالبراليني، تقدروا ديروها غير بشوكولا انتيرمون، نتوما كيما على الذوق ديالكم كيما حبيتو. اللي درتها في اللايف في الفيسبوك واسيتها فاني، وهذه نواسيلها لا بات دو بيستاش. هذه سي اون بات دو بيستاش ناتوريل. نواسيت لها 2 كويير، زدت لها اون اوتر كويير باش يجيني اللون تاعها ساشون كو فريمون لي ناتوريل. ونزيدو الذوق تاع البيستاش. هنا ماشي مشروطه، ويعني كي تولي للصح مو جي بريفيري لا فاني، اون بون فاني ومع لو دوسو تاع شوكولا جات فريمون اكستريمون بون. هنا نطيبو لا كريم تاعنا، نعقدوها هكذا شويه حتى نشوفوها طابت. نديروها في لي رامكان، ما نكتروش النار وما نخلوهاش ما نغفلوش عليها. كتشوفوا راني مش عاودتوا لك هذيك المغرفه. هنا بور لا كريم تاعنا نسحقوا دي رامكان 300 مليلتر اون كوش نتاع لا كريم تاعنا لو اسي لا كريم بور با كيل فيج، 30 غرام دو سكر، 7 غرام دو مايزينا ماشي مشروط، 20 غرام دو فارين، 25 غرام دو كاكاو، كامل 30 غرام دو شوكولا نوار. خلاص تدفى شويه نحكمو. دوزو من بعداك نديرو الحليب ديالنا بريباراسيون بارد تاع في البارد كريم او شوكولا. 30 غرام سكر،
300 غرام بين الحليب ولا كريم 25 غرام de cacao 20 غرام de farine et 7 غرام de maïzena 7 غرامات نتاع النشا 20 غرام تاع الفارينة 30 غرام تاع السكر 25 غرام تاع كاكاو و 300 مليلتر ما بين الحليب ولا كريم وسيت 200 مليلتر 200 مليلتر نتاع الحليب و 100 مليلتر تاع لا كريم نخلطو كلش ونروحو نعقدو la crème ديالنا. Donc là on va tout mélanger à froid et ensuite on va faire épaissir notre crème sur un feu doux sans cesser de remuer. Une fois que la préparation تاعنا est bien chaude, نزيدو 30 غرام تاع chocolat noir, 30 grammes de chocolat noir, on mélange le tout. Voilà, c'est pas la peine de faire cuire l'hnaya, il faut juste faire fondre le chocolat تاعنا. Une fois il double le chocolat, on vient tout de suite stopper la cuisson avec un morceau de glaçon. Le morceau تاعي كان صغير, un glaçon, donc درت 2 petits morceaux. Voilà. هنايا ça nous permet de stopper tout de suite la cuisson. وزيد تمد لها une certaine brillance pour la crème ديالنا. دونك تشوفوا هكذا دوك تشوفوا هنايا une fois la préparation تاع البيستاش تاعنا assez tempérée ماشي مشروط نرجعوها للفريغو كي نديروه برك نديرو لا كريم تاعنا لا بروميير نجو نديرو لا دوزيام هنا نفرغوا لي كريم ديالنا ça nous donne une couche mais honnêtement انا j'ai préféré vanille لازم تكون لا بريباراسيون تاعها بيان فانيي هكذا نفرغوها نخلوها تبرد une fois بردت on va faire un petit voile تاع الكاكاو من الفوق ولا ديكوراسيون نتوما اللي تعرفوا واش تواسيو هاد لا ديكوراسيون باسكو جينيرالمون هذيك لا كريم تواسي اون بيليكول من الفوق ما تجيش شابه تجي شهبه سي با بو دونك اون فوا كي تبرد شويه on va saupoudrer le cacao من الفوق et bien sûr une petite décoration نتوما كيما هذا الا كنتو فارغين شغل كيما انايا كنت في الصحراء فارغه شغل شويه دونك voici tu as la décoration sinon même كي تقدموها غير هكذا وحدها avec un voile de cacao تجي très bonne. J'espère la crème تاعي عجبتكم et surtout n'hésitez pas à me poser des questions, je répondrai avec grand plaisir. Merci beaucoup pour les gentils commentaires. مرحبا بلي nouveaux abonnés. شوفوا هادوكا كيفاش خرجت مازال ما دقناهاش وانا بديت ديجا نبقي بسلام دوك تشوفوا كيفاش خرجت كيفاش فريمون طاندغ هذه اللي واسيتها لا في خليتها في الفريغو خليتها هكذا بالكاكاو ما صرا بها والو شوفوها هذه تاع لا فاني اونيتمون انا جي بريفيري نتوما على حسب الذوقه كل واحد كيفاش يحب يواسي فوالا ها هيك شوفوها فريمون تري زونكتويوز كي نقول لكم تقولوا لا ميم تيكستور كيما اون كريم بريسك كوم لا كريم برولي وشوفوا دوك البيستاش كيف كان جات تشهي شوفوها كيفاش لا كريم تاعي لو فات كزنا لها لا كريم ليكيد جات ماشي فريمون ماشي كومباكت وما بقى لي غير نقول لكم الله يكبر شانكم ويعلي مقامكم ونتلاقاو ان شاء الله غدوه pour une nouvelle recette.